رح نبلش بوظيفة جديدة، كون مستعد. رح تموت، وجه جديد وهوية جديدة. رح ينمسح ماضيك، عيلتك وقرايبينك وكل مين بيعرفك ما عادوا موجودين. عم تفهم علي؟ كلياتهم ومو واحد منهم. بس تطلع من حياتهم وصيتك رح تكون على الطاولة. حط هذا الشي براسك منيح. الموت مثل ما بيموتوا الناس وتعيش مثل ما بيعيشوا الناس ما بيناسبنا هالشي. نهاياتنا ما بتشبه نهايات حدا، وموتنا ما بيشبه موت حدا. لكل شخص حياته، أهلا وسهلا فيك. بس هالحياة لها ضريبتها، مراد على مدار. ما دام عندك هالقلب، مهما تغير اسمك ومهما تغير قلبك، ومشان هذا الوطن الكبير بضل في جواتك أمل كبير، وفاء كبير، ونضال كبير، كله مشان الوطن.